بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إن الاستغفار أحبتي نعمة من الغفار، ومن وفق له وجد أثرا في دنياه قبل آخرته. يقول الله تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فالسباق أحبتي قد اشتد، والجنة زينت وفتحت لمن جد وأعدت لمن اجتهد، وليكن شعارنا: لن يسبقنا إلى الله أحد. ولنتذكر سكرة الموت وانقطاع الصوت ولحظة الفوت. لا أهل ولا أصحاب ولا عشيرة ولا أحباب، الكل هجرونا وفي حفرة ضيقة تركونا. يا رب أنت ملاذنا ورجاؤنا، فاغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.